الحمد لله الحمد لله الذي كتب علينا القتال، والصلاة والسلام على من قاتل وجاهد في سبيل الله، وعلى آله وأصحابه الذين قاتلوا وقتلوا وقتلوا لإعلاء كلمة الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. أيها السادة الأفاضل وزملاء الأعزة، أريد اليوم مذاكرة الدرس الذي درسته، وأريد اليوم أن أشكر أهل فلسطين الذين علموا الأمة الإسلامية جمعاء معنى الآية الكريمة: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. لقد علمنا علماؤنا وشيوخنا آيات القرآن وترجموها لنا ولقد فسروها لنا. نشكركم يا أهل فلسطين، جزاكم الله يا أهل غزة، وقد قدمتم النموذج العملي لهذه الآيات، وهذا أيضا في القرن ال21، وليس للأمة الإسلامية فقط بل للعالم أجمع. لقد علمتموهم أنه عندما يقوم أحد يدافع عن كلمة الله فكيف ينصره الله وكيف يثبت الله أقدامهم. أيها الأمة الإسلامية، إن أهل فلسطين من خلال الدفاع عن الأقصى، واعلموا أن هذا ليس دفاعا عن الأقصى فقط، بل هذه هي معركة الحرمين الشريفين. وقد ثبت اليهود أعينهم على المدينة المنورة، وقد ثبت اليهود أعينهم على خيبر، وكلمات أوما بارت من الهند مسجلة قالت: أنا أهتل بيت الله وسأزول الأصنام هناك. على الرغم من أن هذا لا يمكن، لكن يجب علينا أيها المسلمون أن نتذكر أن أهل فلسطين وأهل غزة لا يقاتلون من أجل الأقصى فقط، بل إنهم قد خاضوا معركة الدفاع عن الحرمين الشريفين. يا أيها المسلمون، اجتمعنا هنا اليوم. نحن لم نأتي لأهل فلسطين فإنهم لا يحتاجون إلى خطبتنا، لا يحتاجون إلى مساعدتنا. لقد علمونا معنى التوكل في غزوة بدر، لقد علمونا معنى شجاعة حنين، لقد علمونا أن الإنسان حينما يكون ضعيفا وعندما يحيط به العالم كله في ذلك الموقف كيف يكون الثبات من خلال المعركة، كيف يكون الثبات من خلال المعركة. نشكركم يا أهل فلسطين، نشكركم يا أهل فلسطين. يا أيها المسلمون، اجتمعنا هنا اليوم لإنكار إيماننا. إذا لم نسمي الظالم ظالما هل يبقى إيماننا؟ نحن شعب أن نقول الله أكبر، الله أكبر. اليوم العدد القليل من أهل غزة لقد أبلغوا الناس أن الله هو الأكبر، الله أكبر، الله أكبر في جميع الأوقات، ليس في بدر فقط بل كلما تقوم الأمة الإسلامية. يا أيها المسلمون، إن أهل فلسطين وأهل غزة يقولون للمسلمين والمجتهدين في جميع أنحاء العالم أن يجب علينا أن نختار العزم والجهد والنزال، والذي لا يتحرك فهو في الحقيقة ميت. نعم، حتى أنني أتذكر شعارهم في عام 900 للميلاد. إنهم يقولون جميعا كل واحد منهم طفل وشاب وشيخ، إنهم يقولون جميعا لكننا سنبقى لأننا حزارة، لأننا مسلمون، لأننا محمديون. حتى اليوم إنهم يقولون جميعا: أسكتوا علينا قنابلكم، هاتوا التكنولوجيا التي عندكم، إننا نؤمن بالله. يا أيها المسلمون، أخيرا يجب علينا أن نقول: لا شرقية ولا غربية، قولوا إسلامية
جهادية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.